يقول تندي كوي منغا الجنة إلكم من الجنة السلام الإخلاص كيف وقت إخلاص مثلا هرم على الفقع الماري كاسر إخلاص الإخلاص أن يكون العمل لله لا نصيب لغير الله فيه إخلاص قالوا كتي نقولوا ما تيركوي النسي مسيد دبور كل مدو أرابا باكي نفو سادهني وكوازو قالوا نسنتي قالوا قرين الله أكبر مسيبو هاي كل من وركني وهاي فانو الإخلاص أن يكون العمل لله لا نصيب لغير الله مسيتاك بعدا والكفر يكوي تميرا يكوي من سبحانه السلام الإخلاص هو إفراد الحق سبحانه وتعالى ولا لا؟ الإخلاص إفراد الحق سبحانه بالقصد في الطاعة إخلاص قالوا كتي نما يركوي كان يوم مع نفا ما تشتر الله سبحانه وتعالى ما تشتر الإخلاص هو تصفية العمل من كل شائبة إخلاص قالوا كتي نما يقولوا حنني كتا نيامي وهاي كلها هاي كلها نيجي أنا نيامي دنوني بيو ما هنني ما كانوا عبادة إركوي تامي كان إلى الفقه الشيخ علي خالد أكن آية كانوا سورة الملك آية كانت كان إركوي تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير تبارك الذي كيوني البركة بابه بيده الملك كان أكبران كويتري كل بركة ميتي إركوي الذي خلق الموت إركوي نون بويون تكا والحياة لباهني إفوسي ليبلوكم أيكم أحسن عملا هل إلكم يقولك دي ورا مينو بقويبوريان ابن كثير رحمه الله أول تفسير ورا أني لم يكن أكثر عملا أني نو إلكم من ورا مينو بقويبوبان ما ذاك سباقي إنه تيجي سينغور دير من يرفع كان ورسول ما ورسول تصبح ورسول الله دور كيلو أي كور كتير من جات تصبح كوي كيون نجيلو كتزاكيو جيلو كتلا إله إلا الله يجي جيلو ورد استغفار كيس أي باوري وانغ نقولو كيورا ميلو كيسو ورد استغفار كيس ميلو نقول إذا جينغري كيو كيس تيجي يجيبه بركان كيس وقالا كوري مرجع كي كيس يجيبه بركان كيس وقالا ياري مونو كواري كيو بدن نجلا لا بيورا جس فورا يجيبه بركان كيس وقالا تو استغفار كيس ميلو نقول جيني سنا ولا ما تو سنا ولا بركان جيني سنا